السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخوان اعزائي المشاهدين، راجعين وياكم في جديد وبحلقة جديدة. صار لي تقريبا 7 ايام او 6 ايام ما ناشر فيديو بسبب ظروف يعني مدرسية وظروف صحية. اليوم الفيديو مالتنا طريقة الصيد بهذا المكان. اذا جاي تشوف الانهار برا او شلون بسبب الزراعة، لان بدا موسم زراعي حاليا والانهار بدات تقل بسبب يعني الانهار الموجودة بهذا المكان واللي نقصت يعني تحديدا بسبب الزراعة. المكان حاليا متوفر به اعداد كبيرة من السمك يعني طبعا، والاعداد كلها سمتي وشانق وزوري ويعني هواي وخشني. راح ندخل بهذا المكان، قالوا لنا جو الجسر اكو، قالوا لنا جو الجسر اكو يعني سمك موجود. راح ندخل بالمكان، خليكم لا تنسونا باللايك والاشتراك حتى نستمر بالنشر، وان شاء الله يعني نوصل اكثر عدد من المشتركين. اذا وصلنا 1000 مشترك نسوي احتفاليه، وان شاء الله تقدرون توصلون. اللي ما مشترك بالقناه خليه يشترك بيها، واللي اشترك اهلا وسهلا بيك. خلينا نبدا وندخل ونشوف. بعد ما نزعت راح ادخل جوا واشوف شنو السمك الموجود. لا تنسونا باللايك والاشتراك حتى نستمر بالنشر. بسبب جريان الماء اذا جاي تشوفون السمك راح وين ينزل؟ راح ينزل نفس هاي القطع مال الحجاره. هسه راح ننزل ونشوف. محمد انزل وياي وخر وخر الكاميرا. اذا جاي تشوفون يا ولد الماي يعني جدا قوي، بحيث حتى السمك هنا يا ولد يصير السمك يلبت جوه بسبب يعني قوة الماء، ما يقدر يلاقي الماء ينزل جوه. هسه طبعا بوعدني هسه دنا واحد يدخل به المتروس فيه. طبعا يا ولد بعد ما كملنا صيد من جوا الجسر بس ما لقينا اي سمكه. ليش؟ بسبب الخطوره والاشياش الموجوده به. طبعا حسين دلونا بهذا المكان يعني ويعرفون الانهار المتوفر بها السمك، يعني متوفر بشكل مو طبيعي. قالوا لنا منتظر انتم من داخلين بهذا المكان من ناحيه الخطوره الموجوده به ومن ناحيه الاشاش. يعني تخيل اذا وقعت لك على شيش يدخل ببطنه. فراح نستجاب حسين ونشوفه اذا لقينا به. السلام عليكم. وعليكم السلام، حياك الله. احنا قناة اعلامية ونريد يعني اي شيء نوثقه للعالم ونشوف اذا اكو سمك موجود. اي والله هنا موجود سمك بكثرة، مثل الشانق بكثرة يعني، والدلوسي ولا هو الدلوسي قليل بس شانق. طبعا يا ولد وصلنا للمكان اللي دلونا عليه بداية الفيديو. راح ندخل وقالوا لنا متوفر به انواع من السمك. كما تشوفون يعني الزراعة اللي وراي بدأ الموسم الزراعي حاليا جاي يسقون. تعال شوي يا ولد، المكان موجود به سمك بشكل مو طبيعي. راح ندخل له ونشوف. طبعا يا ولد السمك موجود بهذا المكان. راح ندخل جوا واشوف اذا يعني حاولنا نصيد. خذكم معي من ذاك المكان لان هذا المكان طبعا يا ولد هو بيه سمك. هاي يا ولد جرية ماكولة، ماكلها طبعا اي رفرش او شيء. والله كلها
ولد بشهر الواحد. شوف السمك اللي وراك. يا ولد هاي اول سبتيه. قدام. خلاص. طبعا يا ولد الماء جدا غميج لدرجه انه حتى ما اقدر اصيد. هاي العيون. اجت بالكاميرا يا ولد، اجت بالكاميرا. هاي شوفوها زين. ها وهاي سنتين للمتابعين. شلونك؟ عيون المتابعين. عاشت ايدك منتظر. سنتين. طبعا يا ولد اللي يشوف جعفر هسه يقول شنو هذا جعفر ومنين؟ هذا الولد قال لي وصاله تقريبا موعدنا شهر او شهرين منتظر راسلنا على المازنجر، منتظر اريد اصورك منتظر. فقلت له حصلت له فراغ، فقلت له تعال وياي اريدك وانا بالصيد. اجى قبل. شلونك جعفر؟ عليكم السلام. شنو الوضعيه تمام؟ وهاي سنتين لعيون المتابعين. خلي لايك. اثنين سبتات بكبه واحده. لا. وذول الاثنين. هاي اللي يخلينا لايك وهاي اللي يخلينا اشتراك. يا ولد عيون المشاهدين ويدللون طبعا. لا. انزل لها انزل لها انزل لها قبل لا تطيح بسرعة. عاشت ايدك. شمرها. اشمر. شوفوا والله يعني لا تعال تقرب لهنا المصور. طبعا يا ولد السمك وين ما خليه السمك. يا ولد زين هنا هنا زين قرب لهنا قرب لهنا.
هلا مرحبا. خير خير من الله. رجلي ثلج. بعد ما دخلنا بالمكان ولقينا يعني اعداد من السمك، ونشوف الصائدين. طبعا هذا السمك مالتنا، ويعني نعمة هذا السمك. هاي عندك هنا هاي سمكية. طبعا هذا السمك لأن الماي بارد ما لقينا سمك هواي. فبعد ما وصلنا لختام حلقتنا هذا الفيديو، لا تنسونا باللايك والاشتراك على مود نستمر بالنشر ونستمر ببث الفيديوهات او انتاج الفيديوهات الحلوة. قناة الصياد مطر عباس، تحياتي للجميع.